أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم مسارا تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني وليتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك
نجعلك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا واخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمعون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قال فاخرج منها فإنك رجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك زللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس
إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قالوا ربنا غلبت علينا شكوتنا وكنا قوما ضالين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن. قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فأخرجناهم من جنات وعيون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قالوا لئن لم تنتهي يا لوط لتكونن من المخرجين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها ذلة وهم صاغرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقال الذين كفروا وإذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وهم يسترخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. فذوقوا فما للظالمين من نصير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قالوا ربنا متنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. هو الذي نزل من السماء ماء بقدر فانشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. هو الذي نزل من السماء ماء بقدر فانشرنا به بلدة ميتة كذلك تخرجون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وكأين من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أزغانهم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رزقا لعباد وأوحينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. سيهزم الجمع ويولون الدبر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر. ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فآتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين. فاعتبروا يا أولي الأبصار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر. ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فآتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب. يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين. فاعتبروا يا أولي الأبصار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يخرج من بين الصلب والترائب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها. بسم الله الرحمن الرحيم.